سفينة نوح عليه السلام. خلاصة الأمر في عدة نقاط. أولا، من هم أولو العزم من الرسل؟ ولماذا سموا أصلا بهذا الاسم؟ ما مدة دعوة نوح إلى قومه؟ من آمن به، هل هم قليل أم كثير؟ لماذا لم يؤمنوا به الكثير؟ والذي آمن به، لماذا آمنوا بنوح عليه السلام؟ هل آمن أقارب نوح به؟ من هم أقارب نوح الذين لم يؤمنوا به بما أمر الله نوحا عليه السلام؟ لماذا دعا نوح ربه سبحانه وتعالى بعدما دعا قومه إلى عبادة الله؟ ماذا فعل قوم نوح عندما رأوا نوحا عليه السلام يصنع سفينة في صحراء جرداء لا بحر فيها؟ ماذا فعل ابن نوح عليه السلام عندما حضر الطوفان وتحركت السفينة في الماء؟ بماذا أمر الله السماء في نهاية الأمر؟ وبماذا أمر الله الأرض في نهاية الأمر؟ هذه نقاط تتمثل في أسئلة لا بد من الإجابة عليها. أولا، من هم أولو العزم من الرسل؟ هم نوح عليه، هم يتمثلون في نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد عليهم السلام بالترتيب الزمني. نوح أولا، إبراهيم ثانيا، موسى ثالثا، عيسى رابعا، محمد خامسا وأخيرا عليهم السلام جميعا. لماذا سموا بهذا الاسم؟ لماذا سموا بأولو العزم من الرسل؟ لماذا سموا بهذا الاسم؟ لسببين: لأنهم أكثر من تحملوا مشاق الدعوة، لأنهم أكثر الرسل الذين تحملوا مشاق الدعوة. يعني هل تختلف دعوة جميع الرسل، دعوة الرسل عن بعضهم؟ نعم تختلف. هناك من اقتصر أمر دعوته على دعوة قومه، دعوة أقاربه، دعوة المكان الذي يسكن فيه، دعوة هذا الشارع، هذا المكان. منهم من قابل أذى كثيرا ضخما، منهم من قابل أذى متوسطا، منهم من قابل أذى أقل. هؤلاء الخمسة قابلوا مشاقا كثيرة في دعوتهم، لذلك سموا بأولي العزم. السبب الثاني، هم أكثر من صبروا على أذى قومهم لهم، أكثر من صبروا على أذى قومهم لهم، لسببين سموا بأولي العزم من الرسل. أولا، أكثر من تحملوا مشاق الدعوة، وثانيا أكثر من صبروا على أذى قومهم لهم. مدة الدعوة، يعني المدة التي ظل فيها نوح عليه السلام يدعو قومه إلى عبادة الله الواحد الأحد ونبذ عبادة الأصنام والأوثان، 950 سنة. 1000 سنة إلا 50 عاما، 950 سنة كانت هذه مدة الدعوة فقط. من آمن بنوح عدد قليل، من كفر بنوح عدد كثير. من آمن بنوح عليه السلام هم الذين صدقوه ورفضوا عبادة الأوثان الأصنام واختاروا عبادة الله الواحد الأحد. من كفر بنوح قوم كثير ظلوا على عبادة الأوثان ورفضوا عبادة الله سبحانه وتعالى الواحد الأحد، امتثلوا وثبتوا على أوامر آبائهم وأجدادهم التي يحثوهم فيها على عبادة الأصنام. بعدما رأى نوح عليه السلام من قومه أنهم لن يؤمنوا له، دعا نوح عليه السلام ربه سبحانه وتعالى وناجى ربه سبحانه وتعالى. وبعد مناجاته لربه نزل الأمر، قال تعالى: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. يعني يا نوح لا تزعل، لا تغضب، من آمنوا معك هؤلاء هم المؤمنون الذين سيؤمنون بك ولن يؤمن غيرهم بك، هؤلاء فقط. ثم قال الله: واصنع الفلك، يعني السفينة، واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. يعني يا نوح
لا تأتي بعد قليل أو بعد أيام وتخاطبني وتسألني في الذين ظلموا أن أغفر لهم أو أن أسامحهم أو أن أعطيك فرصة أخرى تدعوهم إلى عبادتي، فلقد دعوتهم 1000 سنة إلا 50 عاما ولن يؤمنوا بك ولا بي. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ثم قال الله: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. كان نوح عليه السلام يحضر الخشب ويحضر عدة النجارة، ثم يعمل نوح في النهار في صنع السفينة. الكفار يعلمون أنه لا بحر قريب لا نهر قريب، فلماذا يصنع نوح سفينة؟ هل تتحرك السفينة في الصحراء؟ فلذلك كانوا يسخرون من نوح. قال الله: قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. ثم يقول نوح حكاية، يعني يحكي ربنا سبحانه وتعالى قول نوح: فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم، حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين. الله تبارك وتعالى أمر نوحا عليه السلام أن يأخذ من كل الخلائق زوجين اثنين، يعني من كل نوع من الخلائق ذكر وأنثى، ويضعهم في السفينة التي صنعها. وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن. ثم أمر نوح أن يأخذ من آمن معه من أهله ومن آمن معه من الناس ويحضرهم في السفينة ويضعهم أيضا في السفينة. ثم قال الله: وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه لماذا لم يركب ابن نوح عليه السلام مع أبيه؟ لأنه لم يسلم أصلا ولم يؤمن بنوح. إذا هل آمن ابن نوح عليه السلام به؟ أحد أولاده لم يؤمنوا به، أيضا زوجته لم تؤمن به. يبقى أقارب نوح مثل زوجته مثل ابنه لم يؤمنوا به. ابن نوح صعد إلى أعلى جبل في المنطقة وقال: سأعتصم بهذا الجبل من الماء، سأعتصم به، سأحمي نفسي من الغرق. ولكن بين له نوح أنه لن ينجو أحد اليوم من عذاب الله. فيا بني هيا اركب معنا آمن بي واركب معنا. ولكنه رفض، قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. هذا ملخص لما حدث في قصة نوح التي تختتم بأن الله أمر السماء أن تكف عن المطر، وأمر الله الأرض أن تبتلع الماء، ثم استقرت السفينة على جبل الجودي، وعادت الحياة إلى الناس، ونزلت الخلائق التي كانت في السفينة، وبدأت الحياة من جديد. أرض يسكنها المؤمنون وخلائق من كل نوع منها زوجين. ستتكاثر هذه الأزواج وستبدأ الحياة من جديد.